اول مرة باش تصير. انا واحد من الناس اول مرة باش نعيش اللي توا باش نعيشه في الحوار هذا مع زوز من الناس، باش نحكيو على فترة التعذيب وفترة البحث وفترة القبض على الإسلاميين في التسعينات، الفترة اللي فيها برشا حكايات. أنت كشخص توا سي منذر تعذبت في التحقيقات؟ كما اي واحد دخل الحبس. هو سامحني في السؤال، ما يقولوش تعذبت، يقولوا تعلقت. تعلقت. هذه وذني اليسار هذه منقوبه معناتها من التعذيب. منقوبة من الضرب والتعذيب. الضرب، يعني اللي خارج من البحث ما يعرفش يخرج حي ولا يخرج ميت. فهمت؟ انا تو كنت تحكي لي من 91 حتى 2003، 2013 او 2011 شنو اللي صار، يقول لك ماذا بيا ما نذكرهمش. سرقوا من عمري. واحد يقول لك سرقت فلوسي، سرقت مش عارف. انا عمري سرق 20 سنه، هذا تعوضهم لي فلوس؟ تعوض لي امي؟ تعوض لي اخواتي؟ تعوض لي بابا؟ انا باش نستقبلوه البحاث اللي علقك. انت بحاث، هذايا كي تتقال لبرشا ناس يقوم يرعشوا وحدهم، حتى حق عام. انت بحثت برشا اسلاميين اي. ويساريين زادوا. ويساريين. سامحني، نجم نقول لك انت علقت برشا اسلاميين؟ هي عملها علقت. تحس روحك تدافع على دولة بن علي ولا على الدولة التونسية؟ انا بوليس. معناتها لانه كان يتقال عليكم بوليس بن علي. انا بوليس الدولة، عمري ما كنت بوليس بن علي. احنا مناضلي الدولة. باهي، انت voilà تعتبر روحك وقت اللي علقت سي المنذر انت تقوم بعملك كما يجب. كانوا يتداولوا على تعليق بعضهم، هكا résist يت قداش انت، وانت قداش résist يت، وانت كذا. لا لا. نحكيك هذا كلام سي منذر ما تعرفوش ربما انت. انا نحب نسالك سؤال يبكى املي. تفضل. الناس هذوما اللي انت عذبتهم او علقتهم او بحثت، ندمتش على الافعال هذه؟ تقول انا لو عملت هذا وانا صغير؟ هو التعليق، الدرجيحه، والدرجيحه عندها قواعد. شوف، صارت ماتت ناس، ماتت ناس تحت التعذيب. مش موجودة. نقول لا لا، انا نقول لك ماتت ناس تحت التعذيب، فهمت؟ واللي قتل واللي خرج اللي عنده اعاقه في بدنه مش موجود. صحيح، موجوده. جرى شنو؟ صحيح، mais مش جرى تعليق، ما فهمت؟ والا تلقى حد هذاك عنده cardiaque، تلقى بيض، سبحان الله. فما انواع. فما طبيب في المراكز الايقاف، فما طبيب. فما طبيب، طبيب هذاك يعالجهم ويعالج المحتفظ بهم. يعالج باش يعاود يضرب مرة اخرى. اي، الطبيب نتاع اضرب مازال يتحرك. انا في الفترة هذيك تطبعت بطبع العنف، وانا خدمت في اماكن اخرى وكنت صارما الى درجه انني لقبت بشقيف الامن. انا عندي انواع الاسلحة الكل المتاحة عندي في كرهبتي. علاش نقول شقيف؟ خاطر هو يجبد سيف يجبد له سيف، فهمني ولا؟ خويا انا ماني ضربتك، اشكي بيا. برنامج لاباس في سهرية كل سبت مع 9 متاع الليل.